عسلامة عسلامة. اليوم باش نعملو مقروص تونسي. شنو هو اللوازم متاعو؟ للعجينة يلزمنا 500 غرام سميد متوسط، 500 غرام سميد متوسط، 150 غرام فرينة، 200 مليلتر زيت سخون، 200 مليلتر ماء دافي، مغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة كركم، مغرفة صغيرة خميرة حلويات، شطر مغرفة بيكربونات دو صود، وزوز مغارف كبار ماء زهر. هذه للعجينة. وتوا العجينة تتمر يلزمنا للحشو متاع المقروض متاعنا يلزمنا 500 غرام عجينة التمر. هذا هو عجينة التمر. عندنا زوز مغارف كبار زيت زيتونة باش نعجنو بهم التمر متاعنا. وللفاح متاع التمر يلزمنا مغرفة صغيرة شوش ورد مرحي، مغرفة متاع ماكلة قشور برتقان مرحيين مشيحين ومرحيين، هذوكم قشور برتقان، مغرفة صغيرة قرفة. هذه مغرفة صغيرة قرفة. هذاك للفاح متاع التمر متاعنا. للشحور عنا 500 غرام سكر حبيبات قدهم مرة ونص ماء، يعني 500 غرام سكر عليهم 750 مليلتر ماء، نكيلو بالصحفة متاعنا مرة ونص قد السكر. وعنا زادة شطر فنجان عطرشية ولا زوز مغارف كبار عطرشية، وعنا عصير من بعد باش نعصرو عصير شطر ليمونة. نبداو توا بالعجينة. بسم الله. حطيت الزيت يسخن 200 مليلتر متاعي تسخن، وتوا باش نغربل السميد المتوسط متاعي. بسم الله. نغربلو فيه حاجة. توا باش نغربل الفرينة. بسم الله. نحط عليها الفرينة، نحط عليها الخميرة متاع المرطبات، ونحط عليها زادة بيكربونات دو صود. خلط توا المكونات الكل حتى يتجانسوا، خلط بالقدا بالقدا. كيما تشوفوا تجانسوا توا خلطهم بالقدا بالقدا. توا باش نبدا نضيف الزيت متاعي السخون، سخونه ما يحرقش راهو. باش نضيفوا الكل 200 مليلتر ونبدا نبسس فيه. بسم الله. من غير ما نعجن نبسسوا بالقدا. كما قلت لكم الزيت يلزم سخون مش حامي برشا. انا بديت بالعجينه خاطر من بعد نخليها ترتاح سباعتين، من بعد نمشي نعمل الشحور. تبسس بالقدا معناها الحبيبات الكل يلزم متاع السميد يخلط لهم الزيت. وتوا باش نضيف الماء. عندي 200 مليلتر الماء الدافي متاعي باش نحط فيه مغرفة الكركم، مغرفة الملح. الكركم راهو باش يعطيه لون باهي، يعطيه لون مزيان. مغرفة ملح، وباش نحط فيه زادة هكا شوية الزهر، مغرفتين الزهر اللي عندي. خلطهم بالقدا بالقدا. ومن بعد نبدا نسقي شويه بالماء ونبثبثوا، احنا نقولوا نبثبثوه بالماء شويه بشويه. من غير ما نعجنه نلموه. كمل الماء. بسم الله. ونخليه هكاكا يرتاح.
يرتاح كيكا ساعتين. تو باش نطيب الشحور، بيان سور نغطيه باش ما يشيحش برشا بحاجه نظيفه باش نمشي نعمل البون تاع الشحور. الشحور كيما قلت لكم عندي رطل السكر باش نحطو، بسم الله، وعندي مرة ونص قد هو معناها مرة ونص ماء. بسم الله. نشعل عليه الغاز ونخليه هو يبدا يغلي بالكدا، وانا نزيد له عصير متاع شطر ليمونه، شطر كعب قارص، نحطه على نار متوسطه ونخليه يطيب في عقله، هو يبدا يغلي وانا نضيف له العصير الليمون. وتوا باش نمشي نحضر العجينه متاع الدقله. بدا يغلي الشحور متاعنا باش نضيف له العصير متاع نصف قارصه، نصف ليمونه، ونخليه 15 دقيقه يكون هكاكا طاب. توا باش نحضر العجينه متاع التمر متاعي باش نفوحو ونعجنو. توا باش نفوح التمر متاعنا، عجينه التمر متاعنا عندي باش ناخذ 2 مغارف زيت زيتونه، بسم الله، نحط له الفاح متاعي، هذايا قشور البرتقال المرحي، القرفه وشوش الورد. نعجنوه الكل، تدخل الفاحات الكل في التمر متاعنا. عجنته بالكدا، نخليه يتشرب شويه فاحاته، نغطيه ونخليه شويه. عنده توا 15 دقيقه يغلي كما قلت لكم الشحور. دونك باش نشوف الكونسيستونس نتاعو، خاطر انا حطيته على نار هاديه هكا جاري شويه، مازال يلزمو كي نعمل هكا يتلصق. دونك مازال شويه، نزيدو دقيقتين هكاكا 3. توا يزيه بدا يتلصق هاكا. دونك باش نطفي عليه، ممكن نجي نطفي عليه نزيدو هكا شويه العطرشيه، شطر كاس تاي. كيف نطفي عليه، نبدا نشكل في عجينه التمر. كل مره ناخذ كميه كيما هكا. حطيت يدي راهو في الزيت، نطولها شويه، من بعد نحطها هكا، نعملها سو فورم دو بودان، معناها كيما هكا. خشن هذا باهي، اخشن مصباغ. نحطها بحذايا على الطبق، وناخذ كعبه اخرى. قلت لكم دهنت يدي بالزيت، نحطها توا. الخشن نتحكموا فيه احنا كيما هكا كتمشي معاكم، كيما هكا. نهزها ونحطها كيف كيف هذيا في الطبق. كمل الاخرين وانا ارجع لكم. هما لي بودان اللي تحصلت عليهم كيما تشوفوا. حاولوا الخشن يبدا يونيفورم، معناها كيف كيف الخشن نتاع كل كعبه كل بودان. دونك توا نستنى في الوقت تاع حتى ساعتين يتعداو. المراحل هذه الكل عملناهم في نص ساعه، نستناو ساعه ونص اخرين حتى ترتاح العجينه نتاعنا، ونبداو نشكلوا في الكعبات المقروض ونقلي ونشحروا. نرجع لكم من بعد. توا بعد ما ارتاحت عجينتنا ساعتين من زمان، توا نبداو نخدموها. ناخذوا كونتيتي كيما هكا، نخدموها باش نشكلوها.
خليها خشينة شوية. خاطر انا باش نعملها بلاش قالب، نجي ونحفرو هكا في الوسط حفرة كيمن هكا، كيمن هكاكا، نحطو فيها تمر، ننزلو بالقدا هكا باش يلصق اللوطة في الفوق، يلصق اللوطة، ومن بعد ناخدو منها بشوية، نتبعوها بشوية بشوية، نسكرو منها هكا ونطلعو منها هكا ونطلعو هكا ونطلعو. سكروا بالقدا بالقدا، كيف هكا، ردوا بالنا حتى متمشيش تتحل. ومن بعد نعاودو نروليوها، ندوروها هكا، نطولوها شوية، حاولوا نطولوها بخشن واحد. هكا الخشن باهي. تو خاطر انا ما عنديش قالب باش نجي نعمل هكا، نسطحها شويه كيما هكا، الخشن نتوما والخشن والعرض اللي تحبوا عليه. نستوي جنبات كما تشوفوا. هكا صافا. توا باش نجيب السكينه ونقص. بسم الله. نكليني شويه هكا، نحيها هذيا. شوف الكبر نتاع الكعبه الاولى اللي نحب عليها انا، هذه الكعبه باهيه، وهذه باش نولي نتبع عليها الباقي باش يجيوني الكل مرطوبين قد. انا يتسميو عملتهم كعيبات كبار اهو. هذوما هما كعباتنا. هذه هي الكعبة ما شاء الله، هذه كعبات كبار هذوما. نحطهم في طبق باش من بعد نقليهم. ناخذ كونتيتي اللي بعدها كيف نخدمها شويه، مش عجنان اما خدمان. نحلوها من هنا، نحفروها في الوسط كيما هكا، نحطو فيها الدقلة، عجينة التمر، ننزلو بالقدا تشد بقعتها، ومن بعد نبداو نسكرو، نهزو من اللوطة ونسكرو، نهزو من اللوطة ونسكرو، نهزو من اللوطة ونسكرو، نسكرو كيما هكا. تأكدوا اللي هي تسكرت الكل. من بعد نروليوها، طولوها شوية. بعد نجي ننزل هكا بيدي،
كيف هكا نستوي زاده هكا. لازم الخشن ليبيسور مستوية، الخشن مستوي كيف كيف يونيفورم. وتوا باش نقص بسم الله، باش نصغر هذه شوية. كملناهم هذوما كما تشوفوا الكعبة. نحطهم في الطبق ونكمل الباقي. كملت شكلتهم الكل، جاني طبق كبير هذاك متاع الفوغ، وفما صحن صغيرة هاكا غادي. دونك حطيت الزيت يسخن، وهذاك الشحور متاعي. باش نوريكم الكونسيستانس متاع الشحور كيف يبرد. ريتوه عسل هاهو. دونك يلزمنا توا اللي نخرجوه من المقله نحطوه ديريكتومون في الشحور البارد. توا الزيت سخن يظهرلي، نحط عليه شويه ونبدا نحط في الكعبات. بسم الله بسم الله. الزيت يلزم اون بون كونتيتي، معناها يغم، يلزم الكعبة الزيت. كعبات عملتهم كبار كيما نتاع هكا الزمنية نتاع قبل. هزاها رمية هذه، استناهم حتى يحمروا. حطيت كسكاس بحذايا وتحته صحن باش اللي نشحرها نحطها ديريكتومون في الكسكاس. ناخذهم توا كان حماروا باش نخرجهم، لازمهم دوغي. صافا حماروا سقطر بالكدا. حطيتهم ديريكتومون هاكا في العسل نتاعهم في الشحور، نخليهم هكاكا 5 دقائق يتنفخوا شويه، ياخذوا غرضهم من الشحور، ومن بعد نخرجهم ونحطهم في الكسكاس. وتوا حطيت الرميه الثانيه نتاع المقروض، نستناها حتى تحمار كيف كيف ونحطها مع الشحور هذاك. دونك شحرت الرميه الاولى بالكدا باش نطلعهم، سقطرهم بالكدا بالكدا ونحطهم في الكسكاس اللي تحته صحن. ها هو الكسكاس. دونك باش نحطهم في الكسكاس خرجهم الكل. سقطرهم بالكدا بالكدا. واحدة نسيتها، شادين رواحهم ما تفترشوش. انا هذيك توا نسيتها باللوش. دونك يبداو هما هكا مازالوا سخان، مازالوا كي خرجوا، وانا نرش عليهم شويه جلجلان باش يلصق. شويه جلجلان هكا باش يلصق فيهم الجلجلان كيف هكا. ونكمل الباقي. رمية ثانية كيف كيف حطيتها في الشحور، شحرتها وخرجتها، وتوا باش نرش عليها شويه جلجلان باش يشد فيها
كما قلت لكم الشحور مش تغطسوا وتطلعوا، لازم يقعد شويه باش يتشرب الشحور بالكدا. معناها المقروض يلزم يقعد شويه يترنخ في الشحور نتاعو. هذا هو مقروضنا نتاع اليوم، مقروض عربي دياري. هذا هو المقروض نتاعنا التونسي الزمني. كان عجبتكم الغوصات اليوم جربوها. باش نوريكم نقص الكعبه ونوريها لكم من الداخل. مشحر بالقدا وهشوش على الاخر. ان شاء الله كل عام وانتم حيين بألف خير وبسلامه.